هل تساءلت يوماً عن سبب الشخير الشديد عند بعض الأشخاص أثناء النوم؟ أحياناً تكون اللهات هي السبب، إذ يمكن أن تسد مجرى الهواء خلال النوم، مما يؤدي إلى الشخير وانقطاع النفس النومي. أولاً، اكتب الحمد لله على العافية، وضع لايك واشتراك. ولهذا السبب يتم قطع اللهات بعناية باستخدام مشرط حتى يتم تحريرها بالكامل وإزالتها، ويجرى هذا الإجراء عادة كحل أخير بعد فشل كل المحاولات الأخرى. بعد العملية قد يشعر المريض بألم في الحلق وصعوبة في البلع، وخلال فترة التعافي يجب عليه تجنب تناول الأطعمة الحارة تماماً.